سلام، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة يا رب. توحشتكم البنات وان شاء الله تكونوا توحشتوني قد ما انا توحشتكم. بلا ما نطول عليكم ندخلوا مباشرة في الموضوع. فيديو اليوم هو عبارة عن مشتريات ال cosmétique، حبيت نشاركها معكم باه تدوا فكرة على الاسعار تاع المنتجات اللي راها متوفرة في الجزائر. بلا ما نطول عليكم اكثر من هكا خلينا نبداو. اولا كنت شريت هاد الحجرة مع هذاك اللي ما على باليش واسمو، هادو normalement يديروا ماساج للوجه. شفت بزاف الكوريين والاسيويين يستعملوهم في الروتينات تاعهم، قلت نجربهم ونقول لكم رايي فيهم. شريتهم ب65,000. وشريت تاني هاد القاشر تاع السيليكون اللي داروا حاله والناس كاع هدرت عليهم، وانا هذا وين صحت لي يعني نشريهم، ولكن انتم على بالكم بلي انا نهدر لكم غير الحقيقة ونهدر لكم غير الصح، ونزيد نوريكم الدليل مع الصور قبل وبعد. مالا كي راح نجربهم راح نجي ونمد لكم رايي فيهم مع الصور قبل وبعد وتدوا عليهم الحقيقة المطلقة. كنت شريتهم ب75,000. شريت هذه اللي نحو بها الماسك ب20,000 ولا 30,000، والله ماني عاقلة مليح، المهم تكون في حدود هذا السعر. وشريت هذه اللي جهة تغسل الوجه وجهه ديري بها الماسك، عجبتني بزاف، جاية cute. بصح كنت باغية الوان واحد اخرين بصح ما لقيتش، لقيت غير هذه ايا جبتها، سعرها 25,000. وشريت هذه اللي ديري بها ماساج لشعرك كي تكوني تغسلي فيه ب35,000. شريت هذه اللي ديري بها الزيت لشعرك مليحة عجبتني ب25,000. وشريت نوع آخر هذا ب35,000. شريت هذا السيروم لشعري نجربه ونمدلكم رايي فيه، حاليا ريحته بزاف راها عجبتني وسعره 45,000. وشريت coton disque و coton carré، هادو واحدة ب25 وواحدة ب35، بصح وين هي اللي ب25 وين هي اللي ب35 ما على باليش. عجبوني كي عادوا 100% coton، هادو ما عندهم حتى علاقة بال cosmétique بصح عجبوني جبتهم يهبلوا يهبلوا، سعرهم واقيلا 30,000 ولا 40,000 والله ماني عاقلة مليح. وشريت هذا الجهاز تاع إزالة الشعر ب100,000. خلاص قررت ما نزيدش نستعمل ال jetable puisque ندبلي ميزيريه معاه، تنحيه في الدوش ينبتلك في ال couloir. donc رايحة نجرب هذا الجهاز تاع ازالة الشعر تاع الشمع، ان شاء الله ما يكونش يوجع بزاف، نجربه ونقول لكم رايي فيه. جبت تاني الشمع تاعها ب25,000، وهذا الشرائح اللي تنحي بيهم تاني ب25,000. اكيد فلامينغو اللي jamais يخطيوني نموت عليهم غير هما، ومعتمدة عليهم غير هما puisque ساهلين وعمليين وتلقايهم وقت الشدة، سعرهم 25,000 برك. coton-tige ب12,000. هذا الماسك تاع الشاي الاخضر شكرولي ال cosmétique قال لي راهم يدوه غير هو، بصح ما تولعتش حتى لحقت للدار عاد فقت بلي تاع بشرة جافة ماهوش تاع بشرة دهنية. سعره ب40,000. وهذا المقشر تاني شكرولي هو بسعره 55,000. المهم نجربهم كامل ونجي ونمد لكم رايي فيه. وجبت تاني هذا الماسك تاع الخيار منظف ومنعم للبشرة وسعره 55,000، نجربه ونقول لكم عليه. وهذا الماسك تاع الذهب من la marque دونا باولا سعره 50,000. انا كنت déjà جربت تاع الفحم الاسود من نفس la marque وبزاف بزاف عجبني، اي هذه المرة قلت نجرب تاع الذهب ونشوف est-ce que مليح ولا لا. ماء الورد تاع ابو سعد ب15,000. démaquillant انا صراحة بغيت نجيب فينوس ولكن لقيته كملو، ايا قال لي ادي هذا راهو يشبه له الناس كامل راها تدي فيه، ايا جبتو نجربو ونقول لكم عليه، سعره 20,000. وجبت زيت الورد سعره 25,000، وزيت القارص تاع الكابتن سعره 30,000. راح نجرب لكم وصفه تاع التفتيح، وكالعادة كي نبدا نجرب نحط لكم الصور قبل وبعد. ابونيني وديري j'aime باش يلحقك الاشعار كي نحط لك الفيديو. وجبت زيت جوز الهند هذا تاني سعره 50,000. وهذا المكعب تاع المسك ريحته هبال هبال يهبل يا البنات، ريحته شوفوا هو تاع أميرة العرب بصح ريحته تقتل تقتل يا البنات، كنت تشموه ما تحبوش قاع تنحوه من عند النيف تاعكم parce que ريحته تهبل تهبل، وسعره غير 25,000. أكيد راح ندير لكم به مخمرية شابة ونشاركها معاكم. abonner باش يلحقك الفيديو كالعادة. وجبت هاد كريمة توريد الخدود قالك تاني تنفخهم، سعرها 50,000، نجربها ونقول لكم رأيي عليها. وجبت مورد شفاه هذا ب25,000، وجبت المرطب هذا ب10,000. وخلاص اللي جربت كاش حاجة من هذو اللي شريتهم انا تخلينا رايها في التعليقات، نستفادوا من بعضنا وفي ميزان حسناتكم ان شاء الله. ابونيني في الانستغرام وتيك توك والفيسبوك، تما راني نكون نشيطه بشكل يومي ونحكيو مع بعضنا، يخي احنا صحابات ولا. ايا دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام، I love you بزاف.